بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. اقتباس النهاردة مرة تانية من المرجع الهام جدا، تاريخ الكتاب المقدس منذ التكوين وحتى اليوم، تأليف ستيفن ميلر وروبرت هوبر، طبعة دار الثقافة المسيحية. مرجع تكست بوك عالمي مترجم من اللغة الإنجليزية لأي حد عايز يتعلم عن تاريخ الكتاب المقدس من أول اتكون إزاي لغاية كيف وصل الكتاب الذي بين أيدينا اليوم. اقتباس النهاردة من الصفحة رقم 65 تحت عنوان ما هو الحق. ومرة تانية بنتكلم عن العلاقة ما بين اللي موجود في الأناجيل والتاريخ الحقيقي اللي حصل فعلا. الاقتباس ده أنا بعتبره من أخطر الاعترافات اللي ممكن تلاقيها في كتاب باللغة العربية. بيقول الآتي: لقد أشار الشكاكون إلى أن هناك تناقضات في الأناجيل ما يقلل من دقتها. خلي بالك، هو كلامه متصاغ بشكل صايع. في ناس شكاكين، الشكاكين دول بيشيروا إلى أن هناك تناقضات في الأناجيل وبيبنوا على ده نتيجة ما يقلل من دقتها. هنا بقى الرد، هو بيقول إيه؟ ولكن كتبة الإنجيل لم يحاولوا كتابة تاريخ مرتب زمنيا لحياة الرب يسوع، بل كانوا يكتبون كتبا لاهوتية ترينا من كان يسوع وماذا فعل. الجملة اللي جاية دي تتكتب بماء الذهب، تتبروز على الحيطة ورانا. ولم يروا أي خطأ في تغيير حقيقة تاريخية لإبراز نقطة لاهوتية. ولم يروا أي خطأ في تغيير حقيقة تاريخية لإبراز نقطة لاهوتية. حقيقة تاريخية يعني إيه؟ يعني اللي حصل بالفعل واقعيا تاريخيا بشكل حقيقي. لا، اركنوا ده على جنب، احنا هنغيره. مش يعني هو مرضيش يقول هنحرف التاريخ من اجل الايمان، هنغير. النصارى ما بيحبوش كلمة نحرف، هنغير. حلوة نغير، حلوة. بدل ما نقول نحرف هنقول ايه؟ نغير. ما نقولش نحرف، نحرف ايه ونحرف وحشة، هنقول نغير. نغير ايه؟ حقيقة تاريخية. ليه؟ عشان الايمان. طب يا ابني، مش الايمان مبني على التاريخ؟ لا، احنا ممكن وده مش خطأ. اوعى تعتبر ان ده خطأ، ده مش خطأ. كتبة الاناجيل لم يروا اي خطأ في تغيير حقيقة تاريخية لإبراز نقطة لاهوتية. دي المسيحية. المفروض هم بيدعوا ان الايمان مبني على التاريخ، اللاهوت الإيمان مبني على التاريخ. لا، احنا هنغير، مش هنحرف. هنغير مش هنحرف، ما تقولش كلمة تحريف. هنغير حقيقة تاريخية من أجل إبراز نقطة لاهوتية. قل لي بالله عليك، كيف أثق في مثل هذا الكتاب المفروض إن إيمانه مبني على التاريخ؟ قل لي انت كيف أثق في كتاب اللي كتبوه لم يروا أي خطأ في تغيير حقيقة تاريخية لإبراز نقطة إيمانية أو لاهوتية؟ اضرب لي مثال اثبت لي إن ده حصل فعلا، إن كتبة الأناجيل غيروا التاريخ من أجل الإيمان. فمثلا في أناجيل متى ومرقس ولوقا نجد أن عشاء الرب الأخير مع تلاميذه هو وليمة الفصح، تذكارا لآخر وجبة أكلها بنو إسرائيل قبيل هروبهم من مصر. وفي إنجيل يوحنا أكلوا هذا العشاء الأخير في اليوم السابق. فلماذا هذا الاختلاف؟ ده تناقض مشهور جدا. متى ومرقس ولوقا بيقولوا حاجة، يوحنا غير الموضوع خالص. يوحنا غير الموضوع. وخلي بالك، هو هنا بيضرب مثال. يعني ايه؟ يعني هو مش بيقول ان انجيل يوحنا بس اللي بيغير التاريخ من اجل الايمان، لا، ده هو بيتكلم عن الاناجيل عموما وكتبة الاناجيل عموما، وده مجرد مثل. المثل ده احنا اتكلمنا عنه، هتجد لينك الفيديو تحت في الوصف عشان ما نضيعش وقت في شرح المثل. بس هو بعد ما شرح ايه اللي حصل في الاخر بيقول ايه؟ وهكذا تغير اليوم، فما فعله البشيرون هو إبراز المعنى الرمزي للوليمة، فربما لم يكن يهتمون كثيرا باليوم الذي تمت فيه الوليمة. فكل إنجيل ذكر جوانب من حياة الرب يسوع وما يعنيه لنا. هنا بيقول إيه بقى؟ جملة تانية تتكتب بمية الذهب وتتبروز وتتحط على الحيطة ورانا، ومش عارف هنجيب حيطة منين ولا منين يعني. فحقيقة التاريخ أقل أهمية.
عن الحق الذي تريد الأناجيل أن تعلمه. أنا نفسي أفهم، هو الحق متعدد؟ حقيقة التاريخ لا يوافق الحق اللي الأناجيل عايزة تعلمه؟ الجملة دي في حد ذاتها تناقض، لأن الحق واحد. مفيش حاجة اسمها حقيقة التاريخ والحق الذي يريد أن تعلمه الأناجيل. ما دام اللي الأناجيل عايزة تعلمه غير حقيقة التاريخ يبقى هو مش حق بمنتهى البساطة. ما ينفعش حقيقة التاريخ في جانب واللي بتعلمه الأناجيل في جانب وتسمي الاتنين حق. ما ينفعش. المسيحيين بيقولوا ان المسيح اتصلب ومات وقام من الاموات. ما هو الضمان ان كتبة الاناجيل ما غيروش التاريخ من اجل الايمان؟ التاريخ ان المسيح ما اتصلبش هم غيروه عشان هو ده الحق الذي تريد الاناجيل ان تعلمه. اقتباس في غاية الاهمية واعتراف خطير جدا فيما يخص مصداقية وموثوقية الكتاب المقدس والعلاقة ما بين تعاليم الاناجيل والتاريخ. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن مثل هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، تستطيع الدعم عن طريق موقع باتريون أو بايبال أو الانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.